Salut à tous et salut à toutes. Salut mes chers élèves, j'espère que tu es au top, Inch'Allah Ta'ala. Et merci, premier mot, de me rejoindre à cette nouvelle vidéo. اللي فيها إن شاء الله غادي يكون عندنا واحد التمرين اللي هو غادي يكون على شكل تمرين مثال حي على الأسئلة اللي غادي تلقاو إن شاء الله تعالى في الامتحان الجهوي أو لا حتى في الفروض اللي كدوزو في القسم. دونك لا فيديو الرابعة من السلسلة ديال ضمان نقاط المراقبة والجهوي إن شاء الله تعالى مع درس ديال المعلم في المستوى، وغادي نشوفوا واحد التمرين اللي غادي يمكننا كاملين من أننا نعرفوا واحد 3 ولا 4 القواعد اللي هما مهمين بزاف في هذا الدرس. دونك سيل فو بلاي حاول تركز معايا مزيان وحاول تمشي تجيب واحد الورقة والستيلو باش هكا إن شاء الله تعالى تاخذ كاع لي زانفورماسيون اللي غادي ينفعوك ان شاء الله. يلا اجي معايا نقراو التمرين اول حاجه ونشوفوا التمرين شنو كيقول لنا، لان من عادتنا بطبيعه الحال اننا نقراو التمرين شنو كيقول ونعرفوا المعطيات اللي عاطينا فيه. دونك التمرين كيقول في معلم متعامد ممنظم. هاد مين هو متعامد ممنظم؟ تخي بيان او اي جي. نعتبر النقاط عندي الاحداثيتي ديالها، وعندي بي، وعندي سي، وعندي دي. غير هو A و B و C عارفين الإحداثيتي ديالهم، ولكن هنا دي شنو قالوا لنا؟ إكس إيكغيك. تخي بيان، غندير نص أنا ما عرفت حتى شي حاجة، غادي نص أنا ما عارف والو، وغادي نخدم معاك يا صديقي ويا صديقتي الغالية كيف ما أنك تكون أفقر واحد دزتي في الرياضيات. دونك تبع معايا وعطيني دماغك، غادي نشرح لك بالديتاي الممل، وتبع معايا وخذ اللي غادي ينفعك. دونك شنو قالوا لنا في السؤال رقم 1؟ حدد إحداثيتي AB متجهة ثم احسب المسافة AB. دونك في هذا السؤال عندنا جوج ديال الخدمات وعندنا جوج القواعد خصنا نعرفوهم. انت عاطينك واحد المعلم متعامد ممنظم، وضروري ومؤكد هاد جوج القواعد اللي عندنا في داك السؤال خصهم يكونوا عندك دائما في بالك، ويكون عندك قاعدة. ورد معايا البال كيفاش انا غادي نطبق داكشي، بحال اللي غير غنقل ولا بحال اللي غنكون غير كنلعب. دونك تخيل معايا اول حاجه بعدا الا كنتي داخل على اساس انك معقد من الرياضيات، حيد داك الفكره وركز معايا على اساس انك غتفهم اول حاجه اول مره. يلا حتى الا كنتي ما فاهمش هذا الدرس ولا الرياضيات باكملها، حاول تحيدها من دماغك وحاول تركز معايا، وفي التالي نبرهن لك. تخي بيان، دونك ركز معايا مزيان، ركز معايا سيل فو بلاي. عندنا خصنا نحددوا احداثيتي متجهه. غادي نبداو بالعلاقه ديال المتجهه. دونك شنو غادي ندير في السؤال رقم 1؟ اول حاجه غادي نخدم بها هي تحديد. انتبه فاش تكون كتجاوب نهار ديال الامتحان، نفس الاشياء اللي غادي نكتب لك في السبوره غتجاوب بهم نهار الجهوي بنفس الطريقه بنفس لا ميثود. سير وكون هاني الحبيب صافي. دونك تحديد إحداثيتي، كنكتب له أنا في الورقة ديالي تحديد إحداثيتي المتجهة AB. دونك في السؤال رقم 1 شنو غادي ندير؟ غادي نحدد الإحداثيتي ديال المتجهة AB. غادي نعرفك أنت ما عرفت حتى شي وزة، ما عرفت حتى شي حاجة، بادي معايا A0. احنا غير صبر معنا في الفيديو يقدر يكون طويل. دونك عندي غندير العلاقة بعدا اللي غادي نحتاج، عندي AB سي بون. دونك قال لك اسيدي خصني الاحداثيتي المتجهه. دائما الدراري فاش نسمع هاد الكلمه ديال احداثيتي يعني كاينين جوج الاشياء. شنو هما هاد الجوج؟ خصني نعرف ما يسمى بالافصول وما يسمى بالارتوب. نمشيو نعرفوهم حنا في النقاط باش حتى الا كنتي ما عارفش شنو كتعني هاد الكتابه تفهمها معايا. دونك عندي ناقص 3 هذا افصول، يعني هاد ناقص 3 شنو هو؟ هذا افصول، هادو الاحداثيتي النقطه. هذا افصول اللي كيكون من هاد الجهه كنرمزوا له باكس، ودائما كنقول له اكس ديال من، كندير واحد اصغيره على اساس انها اكس ديال النقطه يعني هاد ناقص 3 هو الافصول اللي كنرمزوا له دائما وابدا بليزيكس، لان محور الافاصيل كيكون هو اكس. وعندنا العدد الثاني اللي هو 4 كنسميوه اورتوب، دونك وكنرمزوا له بايغريك. دونك دائما فاش نعطيك انا ايغريك عرف هو الاورتوب، ودائما فاش نقول لك اكس عرف هو الافصول. دونك ودائما فاش تسمع احداثيتي تعرف بان تما راه عندك واحد الافصول وعندك واحد الاورتوب. تري بيان. دابا انا حاليا الا كنتي فاهم وصبر مع صحابك والاصدقاء ديالك اللي هما ما كيسيبوش تكون يشرح لهم
ما عندهمش من غير هاد البيبه هادي فتحها لهم عليهم الله عز وجل. صبر معاهم وخليهم يفهموا. كنتي مزروب دوز الفيديو باش انك تعرف. دونك ايغريك بي هذا ايغريك ا يعني هو الاورتو بالنقطه ا. تري بيان. دونك حتى فاش كنجي نحسب احداثيتي متجهه اشنو خصني ندير في بالي؟ خصني تكون عندي البلاصه ديال الاوفسول هي هادي وكندير واحد البوان فيرغول والبلاصه ديال الاورتوب هي هادي. اذا هذا قال لي اصلا خصني احداثيتين. دونك غير نسمع انا كلمه احداثيتين ندير في بالي بان عندي اوفسول وعندي اورتوب. تري بيان. انت بديتي تشد معايا الطريق وغتبدا تشد معايا الخيط. هذا الشيء هذا كنديطاييه معاك باش النهار ديال الجهوي تكون ناضي كناضي. ما خصك حتى خير راك ضروري غتفكرني النهار ديال الجهوي عقل عليها. واي هضره كنقول لك في لي فيديو في هذا الفيديو في لي فيديو الجايين ان شاء الله ضروري تبقى هزها في الميموار ديالك. والنهار ديال الجهوي خصني نكون حاضر معاك باش تقدر تجاوب على هذاك لي كيسيون اللي كيكونوا عندك. دونك تري بيان. دونك دائما اذا هذا الاوفسول هذا الاورتوب شنو كتكون القاعده؟ انا ما نجيش نحط لك القاعده ديريكت لا انا نشرحها لك صافي. دونك شنو غادي ندير؟ دائما عندي ا بي. حنا دائما كنعرفوا في متجه هذا ا هو الاصل وهذا بي هو الطرف. هذا بي هو الطرف. انا شنو كندير؟ كندير هنا البلاصه ديال الافاصيل وهذا البلاصه ديال الاراتب غادي ندير اكس بي ناقص اكس ا. يعني غادي ندير الاوفسول ديال بي ونقص منه الاوفسول د ا. دائما كنبدا بالثاني ناقص الاول طرف ناقص الاصل. عاوتاني كنمشي لايغريك كندير ايغريك بي ناقص او بيان موان ايغريك ا. تري بيان. هذه هي العلاقه دائما وابدا اللي تخدم بها يا صديقي ويا صديقتي الغاليه باش دوز بها الجهوي. ودائما غادي يعطيوك هاد لا كيسيون غادي تلقى عندك. ومن بعد ما دوز الجهوي رجع لهاد لا فيديو قول لي فريمون استاذ لقيت هاد لا كيسيون شكرا لك وراني ها كيفاش درت تعاملت معاه وكيفاش درت تعاملت معاه. لان دابا كنعطيك المختصر المفيد كنعطيك اللي غادي تمشي تلقاه النت. لان كاينين دي كيسيون هذاك الشيء كيتعاود وهذا الشيء خصو غير الخدمه باش انت تفهم. دونك نمشي نطبق. انا غادي نمشي نطبق هذا الشيء. دونك ها ا بي ها ا بي تري بيان. شحال هي اكس بي؟ فين هي اكس بي؟ اكس بي شنو هو؟ هو الاوفسول النقطه بي. غنمشي نقلب على ا ها بي. دونك ها بي ها الاحداثيتين ديالها فين هو الاوفسول؟ هو هذا هو واحد. دونك غادي نمشي نعوضو بقيمته. تري بيان ناقص. تري بيان. غنمشي نحط الاوفسول ديال ا. فين هو الاوفسول د ا؟ هي ناقص 3. وهنا رد معايا البال لواحد المساله. رد معايا البال هاد الناقص ديما تحطها. هاد الناقص اللي عندي انا هنا ما عندهاش علاقه بالناقص اللي كاينه في الاوفسول. دونك الناقص ديال القاعده حطها بوحديتها والناقص ديال الاوفسول غادي نحطها بوحديتها. دائما فاش كتلقى ناقص ومورا ناقص كدير القوس على العدد الثاني باش من بعد عاد غادي ندخلوها عليها. تري بيان. غندير بوان فيرغول. ندير بوان فيرغول. شحال هي ايغريك بي؟ ايغريك بي هي ناقص 3. ها هو الاورتوب ديال النقطه بي هي ناقص 3. خطوه خطوه كيحمل الاول. زيد عندي شحال ناقص الايغريك ا؟ شحال ايغريك ا؟ هي ناقص 4. تري بيان. ناقص 3 ناقص 4. تري بيان. دونك عندي ا لا عندي ا عندي هنا 1 ناقص 3 وغادي ندير ناقص 3 ناقص 4. تري بيان. دونك عندي ا بي شحال غادي تساوي لي؟ ا بي شحال غادي تساوي بعجاله 1 ناقص 3 ها الوسخ. 1 ناقص 3 شنو كتساوي لي؟ الناقص كيدخل على الناقص دائما شنو كيولي؟ كيولي 1 زائد 3 اللي هي 4. مشيت معاك بشويه باش داكشي الاول انك تضبطو معايا خصني تفهمت. دونك زيد هي شحال 1 ناقص 3 هي 4. تري بيان. وناقص 3 ناقص 4 شحال قالوا لها؟ هي ناقص 7. تري بيان. اللي هي ناقص 7. برافو. ها ناقص 7. اذا انا حددت الاحداثيتين ديال المتجهه ا بي. انا حددت الاحداثيتين ديال المتجهه ا بي. شنو قال لي في السؤال اللي موراه؟ احسب المسافه ا بي. تري بيان. كي كندير نحسب المسافه كذلك غادي نهبط لهنا غادي ندير حساب المسافه ا بي. حساب المسافه ا بي. العلاقه المهمه اللي كيعطيوني في حساب المسافه ا بي شنو هي؟ تساوي شنو هي احسن علاقه كيعطيوني ولا اللي خصني نعقل عليها؟ رد معايا البال. دائما في هذه كندير الجذر. ما يخلعكمش الوليدات الجذر في حساب المسافه. ما يخلعكش الجذر ما يخلعكش. رد معايا البال. هذه القاعده تفهمها. شنو غادي ندير؟ غادي ندير جذر كبير هو الاول. يلا نزل الورقه وديرو. وشنو غادي ندير؟ غادي نجي نفتح واحد الاقواس جوج هنايا. تري بيان. وشنو غندير؟ غادي ندير اكس بي ناقص اكس ا.
ها هو اكس بي ناقص اكس ا زائد شنو اخر ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا. عقلتي على هادو ولا ما عقلتيش عليهم؟ اكس بي ناقص اكس ا مازال ما ساليش القاعده. اكس بي ناقص اكس ا فين هي؟ ها هي اكس بي ناقص اكس ا، حسبتيها ولا ما حسبتيهاش؟ ها هي ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا فين هي؟ ها هي حسبتيها ولا ما حسبتيهاش؟ ها هي. دونك واخا انا غير بغيت نثير لك الانتباه لهذيك اللعيبه. دونك هنا اكس بي ناقص اكس ا ضروري ندير لها الاس 2. هنا كملت القاعده. حتى هذه ضروري ندير لها الاس 2. هنا كملت القاعده. متفقين معايا؟ دونك رد معايا البال داك القاعده مزيان. راه سي تري سامبل، راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. دير الجذر وحط اكس بي ناقص اكس ا لكل اس 2 غادي نحفظها لصديقي دابا وصديقتي دابا، زائد ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا لكل اس 2. ها حنا متفقين. ودائما عندي في هذه العلاقه زائد. نمشي للتطبيق العددي وراه رد معايا البال دابا. دابا واش انا ننزل نبقى كنحسب هذا الشيء؟ مثلا في هذا التمرين غنزل نبقى نحسب اكس بي ناقص اكس ا ونعاودها؟ لا، وانت حسبتيها. انت حسبتي اكس بي ناقص اكس ا. شحال عطاتك اكس بي ناقص اكس ا؟ عطاتك 4. دونك هذه كتساوي 4. غادي ندير الجذر. شحال هي اكس بي ناقص اكس ا؟ حسبتيها. ها هي ها اكس بي ناقص اكس ا. تري بيان. ها اكس بي ناقص اكس ا شحال فاش حسبنا حنا اكس بي ناقص اكس ا شحال عطاتني؟ عطاتني 4. دونك غادي نجي لهنا وغادي نحط 4 لكل اس 2 زائد عاوتاني ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا. حسبتيها ولا ما حسبتيهاش؟ ها هي ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا هي ناقص 3 ناقص 4 شحال عطاتني؟ ناقص 7. غادي نجي لهنا وغادي نحط ناقص 7 لكل اس 2. ناقص 7 لكل اس 2. تري بيان. غادي نمشي للمسافه ا بي نكمل الحساب ديالي. شتي حيتاش كنت مشيت حسبتها ا زيرو بحال اللي غير غنضيع عليا الوقت. دونك نفهموها دابا. تري بيان. دونك هنا الجذر. هنا الجذر 4 اس 2 شحال قالوا لها؟ هي 16 زائد ناقص 7 اس 2. ركز معايا في هذه المساله. فاش يكون عندي او اي عدد يكون سالب الاساس ديالو سالب والاس ديالو زوجي فان الخارج ديما موجب. دونك هذه كتساوي 49. علاش؟ لان يكون عندنا ناقص 7 في ناقص 7 سالب في سالب شحال قالوا لها؟ موجب. و7 في 7 شحال قالوا لها؟ 49. هنا كندير معاك الواسخ. تري بيان. دونك هنا شحال تكون عندي؟ 49. تري بيان. هي جذر 16 زائد جذر 49. تري بيان. شحال كتساوي لي هنا؟ شحال كتساوي لي ا بي؟ هي جذر غادي نحسب شحال 6 زائد 9 5. نحسب بلاتي عليا الناس اللي كيستعملوا الكالكولاتريس في الامتحان خصكم تكونوا كتستعملوا دماغكم، ما تهملوش دماغكم مع عمليه بحال هذه بلا ما نستعمل فيها الكالكولاتريس. انا خصني نخدم عقلي. دونك شنو غندير؟ ندير وحدات زائد الوحدات ولا 10 زائد العشرات. 9 زائد 6 هي 15. نكتب الخمسه ونحتفظ بالواحد. 4 زائد 4 1 هي 5 والواحد هي 6. اذا شحال عطاتني؟ هي جذر 65. دونك هنا شحال عطاتني؟ هذه هي جذر 65. وها انا حسبت ا بي. تري بيان. واش نزيد نختزلها؟ كيبان لي انني ما عنديش كيفاش ندير نختزلها. الا كان عندي كيفاش انني نزيد نبسطها فيفضل انك تبسطها النهار الجهوي، ولكن حيتاش هذيك ما فيها ما يتبسط نخلي حسها انا هكاك صافي ما فيها ما يتبسط. جذر 65 راه ما فيها ما يتبسط. تري بيان. نمشي لا كيسيون نيميرو 2. تري بيان. دونك هادشي مفهوم، نتمنى انه يكون مفهوم. تري بيان. ندوز دابا لا كيسيون رقم 2 ونمشيو كاملين نقراو السؤال الثاني ونعرفوا شنو كيقول لنا. حدد احداثيتي اي. غادي نحددوا احداثيتي اي. تري بيان. ماشي عقد السؤال بلاتي عليا. حدد ندير له تحديد. نكتب هادشي الدراري دابا نتوما كتعكزوا عليه. هادشي راه فاش كتكون الورقه ديالكم مزيانه زوينه النهار ديال الامتحان المصحح ما كيملش منها، ما كتطلعلوش انت في راسو. فاش كتكون ورقتك زوينه ومنظمه كيتشهى هو داك الورقه ما كيحش براسو كيلقى راسو غير يحط النقاط. وردوا معايا البال الله يعطيكم الرضا. دونك تحديد احداثيتي اي. تري بيان. احداثيتي النقطه اي. مال هاد اي؟ منتصف القطعه اسي. منتصف القطعه اسي. رد معايا البال نشرح لك واحد المساله. الا كانت عندك واحد القطعه مثلا هنا، ها هي قطعه ا سي، وقال لك اسيدي اي هو المنتصف ديالها. هاد اي في هاد اللحظه شنو كدير لينا؟ هاد اي كتقسم لنا هاد المسافه على 2. تري بيان. دونك حتى انا فاش غادي نمشي مثلا بغيت دابا المطلوب مني هو انني نقلب على الاحداثيتي ديال اي اللي هي من طبيعه الحال اكس اي
و إيكغيك إي، يعني خصني فاش يقولوا لي إحداثيتي خصني نقلب على إيكغيك إي و إكس إي. دونك دائما هنا عطاوها لنا كبيرة نحاولوا حتى حنا نكتبوها لهم كبيرة. تخي بيان، ها هي إيكغيك إي. تخي بيان. دونك حتى هنا هاد إكس إي كندير نحدد الإحداثية ديال المتجهة ديالها، كندير هذا زائد هذا وكنقسمو على جوج، كندير الأوفسولد هذا زائد الأوفسولد هذا وكنقسمو على جوج، والأورثوب كندير الأورثوب هذا زائد الأورثوب هذا وكنقسم حسو على جوج. وها أنا ناضي كيفاش ندير نطبق هذا الشيء. تبع معايا تبع معايا، نحيد عليا هادي نحيد عليا هادي، تبع معايا نحيدها عليا. دونك هائي شنو هو الأوفسول؟ دائما هنا غيكون عندي الأوفسول وهنا غادي يكون عندي الأورثوب. كيفاش ندير نحدد اوفسول ديال النقطه اللي هي منتصف واحد القطعه، وداك القطعه عندنا الاحداثيتين ديال جوج النقاط ديالها. صافي. دونك اكس اي شنو غادي يكون؟ غادي يكون هو شمن اكس اي منتصف شمن قطعه؟ منتصف القطعه ا سي. صافي. دونك انا المعامله ديالي هنا غادي تكون مع الاوفسول ديال ا، غادي ندير الاوفسول ديال ا زائد الاوفسول ديال سي ونقسمو على جوج. علاش بالضبط ا و سي؟ لان اي هي المنتصف ديال القطعه ا سي. هذاك الشيء علاش عزلت انا بجوج نقاط ديال القطعه ا سي، عزلت ا وعزلت سي. هذاك الشيء علاش دونك كنعزلها انا في الا فاصل وغادي نعزلها كذلك في الا راتب. دونك غادي يكون عندي هنا ايكغيك ا زائد ايكغيك سي مقسومه على جوج. فهمتي القاعده؟ كنحاول نشرحها لك اوتوماتيكمون هنا تفهمها. حاول تخدم غير شي شويه بها تمارين وحدين اخرين باش تفهمها معايا مزيان. دونك ركز معايا. دونك واخا عندي اي كذلك، هنا غادي نمشي للتطبيق الحرفي ولا التطبيق العددي. هنا درت التطبيق الحرفي وهنا غادي ندير التطبيق العددي. شحال هي اكس ا شحال قالوا لها؟ هي ناقص 3. ها ناقص 3، ركز معايا، ها ناقص 3 زائد اكس سي. شحال هي اكس سي؟ هي 6. ها 6 زائد 6 مقسومه على جوج. تري بيان. نمشي كذلك. شحال هي ايكغيك ا؟ ها ايكغيك ا هي 4. هو الاورثوب ديال ا. ايكغيك ا ها هو، غنهبط ايكغيك ا ونعوضو بقيمته زائد ايكغيك سي. فين هو ايكغيك سي؟ ها ايكغيك سي ها ايكغيك سي هو 1. دونك 4 زائد 1 مقسوم على جوج. دونك هنا غادي نمشي نحسب، غادي مع الحبيب ديالي خطوه باش داك الفقراء ديال اللغه ديال المادات الرياضيات حتى هما بغيناهم يفهموا، حتى هما بغيناهم يضربوا النقاط، حتى انت بغيناك تعيش، حتى انت تولي بغيناك تمتع لنا بالرياضيات. ما بغيناكش داك الرياضيات تبقى راه ام العلوم هي الرياضيات، راه كل شيء فيها الرياضيات، راه الطاوله اللي كتجلس عليها راه فيها رياضيات، راه الكاميرا باش كنصوروا دابا رياضيات. هادشي راه خصك تدخلو لدماغك. يلا نمشيو الدراري نكملوا. تري بيان. مره كنبغي نملحها لكم بشي معلومه زويونه باش انكم ما تبقاوش مالين وما تبقاو. احنا في قسم جالسين مع صديق ماشي مع استاذ اللي غنحكم فيك. كنحاول ندخل لك المعلومه باش انك تولي كتمتع بالفيديو، ماشي كتدخل شي فيديو انت كنرس فوقاش يسالي فوقاش يعطيني المعلومه دغيا. يلا نكملوا. يلا نكملوا. الله يوفق الجميع الدراري. ناقص 3 زائد 6. ناقص 3 زائد 6 شحال قالوا لها؟ دونك تبع معايا شي وحدين بزاف عندهم مشكل هنا ناقص 3 زائد 6. تخيل معايا نبدلهم البلايص. ناقص 3 زائد 6 غنبدلهم البلايص تولي زائد 6 هنا وناقص 3 هنا اللي هي 6 ناقص 3. اذا شحال 6 ناقص 3؟ هي 3. هي 3 على جوج. اذا هذه تعطيني 3 على جوج وهذيك 4 زائد 1 تعطيني 5 على جوج. اذا شحال هما الاحداثيتين ديال المتجهه ولا ديال النقطه اي؟ هي 3 على جوج 5 على جوج. شحال مسطر درتها؟ هادشي شحال ياخذ منك نهار الامتحان؟ ما ياخذ منك حتى 2 دقائق 3 دقائق حيتاش فهمتيها عند بروف فارس. سي بون. الله يسخر لك اولدي، الله يسخر لك. صافي. يلا هنا غادي ندوز دابا للسؤال رقم 3. غادي نمسح السبوره لان السؤال 3 بغيتك فريمون تكون مركز معايا فيه لانني تعمدت نحطو وبغيتك تركز وبشده باش تفهم معايا السؤال 3 كيفاش داير. يلا نمشيو نمسحوا السبوره ونرجعوا. دونك دائما السؤال 3 شنو كيقول لي؟ سيلفو بلي حاول تركز معايا بزاف في هذا التمرين لانني تعمدت نعطيك تمرين بحال هذا. هادو التمارين القويصحين والتمارين اللي كيديروا الفرق ما بين التلامذ. يعني هادو هما الاسئله اللي تقدر بهم انت اللي كيكون فيهم عليهم ديك جوج النقاط هما اللي كيفرقوا ما بين 20 18 بنادم اللي كيجيب 17 باش كنميزوا شكون هما التلامذ اللي هما فريمون متميزين.
باغي تجيب 20 ركز معايا في هذا التمرين، باغي تجيب نقطه مزيانه ركز معايا في هذا التمرين، ما كنتيش باغي تجيب هذه النقطه وكتشوفها صعيبه عليك ركز معايا باش تولي سهله، غنسهلها لك صافي، غير ركز معايا. دونك شنو كيقولوا لي؟ خصني نحدد الاحداثيه سي ديال النقطه دي. فين هي دي؟ هي اكس و ايكغيك. اذا تحديد احداث شنو مطلوب مني دابا؟ انت غادي تكتب لهم، انا السبوره ما غاديش تقدني، غادي نكتب لهم تحديد الاحداثيه سي ديال النقطه دي اللي هي اكس ايكغيك. علما ان شنو عندي؟ علما ان 1/2 غادي نعاود نكتبها لك هنا حيتاش غادي نحتاجها. ا بي 1/2 من المتجهه ا بي زائد بي زائد بي سي تساوي شحال؟ تساوي ا دي. تري بيان تري بيان. دونك شنو غادي ندير انا هنا؟ غادي تشوف معايا خطوه خطوه، يحسب لك راها صعيبه، انت خصك تحدد الاحداثيه، انت الاقل من هذه تقول دابا استاذ كيفاش غادي ندير لها وفيها المتجهات وانا ما عنديش مع المتجهات والازاحه وانا ما عنديش مع كذا. حط معايا دماغك وركز معايا باش نعطيك المفيد اللي هو بالعقل بالمنطق. انت غايقول لك يجيب لك الله وايلي واش كنخرجوها بهذه الطريقه. دونك ركز معايا. قال لك اسيدي خصني نحدد انا الاحداثيه سيد المتجهه من خلال من هادي. دونك منين نبدا؟ غنفصلها انا غنفصلها لقطع صغيره. ركز معايا ركز معايا. غادي نفصلها لقطع صغيره. شنو غنقول لهم في الاول؟ غادي نقول لهم لدينا شنو غنقول لهم لدينا؟ غادي نبدا عندي انا نبدا بالاول اللي هو 1/2 اب بي. ما غنمشيش ل 1/2 اب بي، نمشي لاب بي ونحطها بعدا. عندنا اب بي، اب بي حسبناها ولا ما حسبناهاش؟ اب بي حسبناها ولا ما حسبناهاش؟ هو حسبناها قبيله نسيتها بالضبط انا شحال. اذا تكون عندي 1 ناقص 3 اللي هي 4، وغادي يكون عندي كذلك ناقص 3 ناقص 4 اللي هي ناقص 7. اذا هذه هي المتجهه اب بي. تري بيان، هذه هي المتجهه اب. هما شنو قالوا لي؟ قالوا لي 1/2 اب. انا نزيد نجمع معها، غنمشي كنجمعها طريف طريف. انا بديت باب بي، من بعد ما بديت باب بي غادي نمشي نضربها في 1/2. هو غنكتب لهم هو كذلك نقول لهم اون واللي بالفرنسي غيقول لهم اي 1/2 اب بي. غادي نقبض هنا 1/2 ونضربها في اب بي. دائما رد معايا البال، رد معايا البال، رد معايا البال مزيان. فاش ضربت انا اب بي؟ ضربتها في 1/2. اذا حتى الافصول ديالها غنضربو في 1/2 وحتى الارتوب ديالها غنضربو في 1/2. فاش ما ضربتي المتجهه دابا نتوما كيخلعوكم داك الاعداد الكسريه. فاش ما ضربتي المتجهه هنا ضربتها في اب بي، ضربتها في 1/2 حتى هذا نقبضو ونضربو في 1/2 وحتى هذا نقبضو ونضربو في 1/2. اذا غادي نقبض 1/2 غنكتبها لكم بشويه مضروبه في 4، وغادي نقبض عاوتاني 1/2 ونضربها في ناقص 7 باش نبينها لك مزيان، باش نبينها لك مزيان. ها انت الدراري قبضنا اب بي ضربناها في 1/2 حتى الاوفصول نضربو في 1/2 وحتى الاورتوب نضربو في 1/2 وغادي نحسب 1/2 شحال كتساوي. تري بيان. دونك 1/2 اب بي 1/2 اب بي ونفتح جو ميكسكوز 1/2 ا بي ونفتح شحال 1/2 في 4. ركز معايا ها الوسخ 1/2 في 4 شنو كتساوي؟ 4 في 1 هي 4. 4/2 شحال قالوا لها؟ هي 2. دونك هنا 1/2 في 4 هي 2. تري بيان. هذا وسخ انت جاوب ديريكت هنا نهار الامتحان صافي. 1/2 في ناقص 7 ها هي عاوتاني في الوسخ 1/2 مضروبه في ناقص 7. كنضرب البسط في البسط والمقام في المقام. ناقص 7 في 1 هي ناقص 7، 2 هي كتبقى لي 2. اذا هنا شنو كيكون عندي؟ ناقص 7/2. دونك شحال هي 1/2 اب بي؟ هي 2 ناقص 7/2. هادو هما الاحداثيتين ديال المتجهه 1/2 اب بي. فاش ما ضربت اب بي كنضرب الاوفصول وكنضرب الاورتوب. الا ضربت الاب مثلا كان عندي 2 اب بي غنضرب اب بي في 2. اذا حتى الاوفصول ديالها نضربو في 2 حتى الاورتوب ديالها نضربو في 2. تري بيان. ركز معايا مزيان في هاد المسائل هادو. زيد ها المعطى الاول، عقل معايا على هذا المعطى غادي نحتاجوه. ها هو عقل معايا على هذا المعطى غادي نحتاجوه. عقل معايا صافي. عقل معايا على داك المعطى اللي درنا بالحمر. غادي نمشي دابا صوبت هذه غادي نمشي دابا لبي سي. غنمشي لبي سي. ها بي سي تري بيان. ها بي سي شحال هي بي سي؟ غندير لهم عاوتاني ناوا شحال هي بي سي. غنحسبها ما عنديش ما حسبتش انا المتجهه بي سي سابقا في التمرين، ما حسبتهاش كاع. غنحسب المتجهه بي سي. وريتك في السؤال الاول كيفاش دير تحسب المتجهه بي سي. اذا غادي نديرو اكس سي ناقص اكس بي
وهانت يلا ركز معايا. غادي نديرو هنا الاوفسول هنا الاورتوب، دائما الاول طرف ناقص الاصل. دونك غادي ندير اكس سي، نكتبها لك بالحمر باش تبان لك، كتبها بالحمر باش تبان لك هنا. غادي ندير اكس سي ناقص اكس بي، وكذلك هنا غادي ندير ايكغيك سي ناقص ايكغيك بي. دائما غنكمل بي سي راه خدمنا هادي. شحال هي اكس سي ناقص اكس بي؟ فين هي اكس سي؟ فين هي اكس سي؟ هي 6، ها هي، ناقص اكس بي، ها هي اكس بي هو الاوفسول النقطة بي، ناقص 1. نمشي للأراتيب، عندي إيكغيك سي، ها إيكغيك سي هو 1، زيد ناقص إيكغيك بي. فين هي إيكغيك بي؟ إيكغيك بي ها هي ناقص 3، هي 1 ناقص 3. إذا بي سي شنو غادي تساوي لي؟ 6 ناقص 1 هي 5، و1 ناقص 3 رحنا خدمناها قبيله، 1 ناقص 3 هذا وسخ. 1 ناقص 3 هي 1 زائد 3 شحال كتساوي؟ هي 4. تري بيان. إذا شحال 1 ناقص 3 هي 4. إذا حنا حسبنا بي سي. عقل معايا على هادي، عقل معايا على هادي، صافي، عقل معايا على هادي. دونك عقل معايا هنا وعقل معايا هنا، ركز معايا. وهذا السؤال هذا فاش تخدموا معايا سير عاودوا، راه من الاسئله اللي كنرجحها بزاف انها تحط في سميتو ولا بحالها لان هذا العام ما كاينش تمارين وحدين، ما كاينش دروس وحدين اخرين. الجهوي ديال هذا العام ما غاديش يكون بحال الجهويات ديال هذا العام، وهذا الشيء كنهضر مع التلاميذ اللي يدوزوا في 2021. دونك الا كنتي كتشوف شي سنه 2022 2023 2024 راه ما على حسب سميتو ديال داك العام. تري بيان. دونك ندوز دابا، عقلتي معايا تري بيان. ها بي سي 5/4. دونك واخا انا دابا ما غاديش ندوز لأ دي، دابا اش غادي ندير؟ غادي نحسب 1/2 ا بي زائد بي سي. هادي غادي نحسبها، غنحسب 1/2 ا بي زائد بي سي، يعني هاد الطرف هذا غادي نحسبوه انطلاقا من ماذا؟ نحسبو انطلاقا من هادو، نحسبو انطلاقا من هنا، انطلاقا من هاد الشرفه هادو. غادي ندير هادي زائد هادي، دونك غادي ندير الاوفسول زائد الاوفسول، وغادي ندير الاورتوب زائد الاورتوب. صافي السد بكل هاد البساطه، نحيد عليا هذا ما نحتاجوش دابا. تري بيان. وغادي نزيد نقسم هادي حد هكا. ركز معايا. دونك واخا غادي نمشي غادي ندير 1/2 ا بي، هادي 1/2 ا بي تري بيان زائد بي سي. شحال غتساوي لي؟ هادي ما غاديش ندير تساوي، غادي ندير الاحداثيتين ديالها، يعني غادي نجمع. ها هي غادي يوليو عندها احداثيتين، هما غادي يوليو عندها احداثيتين. فاش كنقول احداثيتين كنقول اوفسول واورتوب. هادي انا ما درت لا تساوي لا حتى شي حاجه، يعني شنو هما الاحداثيتين ديال هذا المجموع هذا؟ عندي جوج المتجهتين، راه عندي الحق نجمع احداثيتين ديال جوج المتجهتين. تري بيان. دونك هاد واخا شحال 1/2 ا بي؟ شحال هي 1/2 ا بي؟ 1/2 ا بي فين هي 1/2 ا بي؟ شنو هو الاوفسول ديالها؟ هو 2. 1/2 ا بي غادي نجي هنا وغادي نكتب 2. عندي العلاقه كتقول لي زائد، غادي ندير زائد. شحال هو الاوفسول ديال بي سي؟ ركز معايا مزيان هنا. شحال هو الاوفسول ديال بي سي؟ الاوفسول ديال بي سي هو 5، دونك زائد 5. ها هو. تري بيان. شحال هو؟ نمشي للاراتب، غادي نمشي عاوتاني ندير الاورتوب ديال 1/2 ا بي. ها هو 1/2 ا بي. دونك غادي ندير هذا زائد هذا، وغادي ندير هذا زائد هذا. ركز معايا، درت هادي زائد هادي، ها هي الاحداثيتين ديالها هو الاوفسول هادي زائد الاوفسول هادي، هو الاورتوب هادي زائد الاورتوب هادي. ركز معايا مزيان. تري بيان. دونك كذلك غادي ندير ناقص 7/2 زائد 4. ها هي ناقص 7/2 زائد 4. تري بيان. دونك فهمتي معايا شنو درت؟ فهمتي شنو انا راني مازال كنمهدك ليه؟ العلاقه اللي عطاوني هي هذه، غنتعامل معها على اساس انها عندها حتى هي احداثيتين. دونك ركز معايا، انا نعاود نحسب دابا، نمشي نحسب 1/2 ا بي زائد بي سي، زيد معايا شحال 2 زائد 5؟ 2 زائد 5 هي 7 بوان فيرغول، ناقص 7/2 زائد 4 شحال هي؟ خصني نوحد المقام، غيبقى هنا 2 زائد هنا 2. راني كنتعمد الدراري نحط لكم شي حاجه اللي هي بالاعداد الكسريه، لان بزاف منكم كيقولوا لي استاذ حنا عندنا مشكل مع الاعداد الكسريه. كنحاول نحطهم لكم ونوظفهم لكم دائما في
تمارين باش الا مشاو تحطوا لك تعرف كيفاش دير تتعامل معاهم. دونك 7 على 2 هاد الربعه راه كانت على 1، هنا راني وحدت المقام الواحد ولات 2، اذا حتى الربعه نضربها في 2 تولي لي 8 وهنا ناقص 7. تري بيان. غادي نزيد نحسب 1 على 2 ا بي زائد بي سي شحال تعطيني؟ غتعطيني هنا 7 وناقص 7 زائد 8 راه هي 1 على 2. اذا الاحداثيتين ديال 1 على 2 ا بي زائد بي سي شحال هي 7 1 على 2. عرفنا الاحداثيتين ديال هاد الكفه هذه اللي عندي من هاد الجهه، عرفنا الاحداثيتين ديالها. دابا خصني نعرف الاحداثيتين ديال ا دي. علاش انا دايك في هاد النسق اللي غادي دابا؟ ركز معايا في التالي، غادي نشرح لك ضروري علاش وغتفهم علاش غادي معاك بهذه الرحله اللي انت جو بونس بحال اللي حاس بك فاهم داكشي اللي كنشرح، ولكن علاش اسد كنديروا هادشي؟ ركز معايا باش نقول لك علاش اسد كنديروا هادشي. نتمنى الصبوره ما تكونش جاتك عامره بزاف، دونك ركز معايا مزيان باش تفهم بان هاد ليكزيرسيس كيحتاج تركيز اكثر من المقياس. خدمنا هادشي سيد، شنو غادي نزيدوهم؟ غنقول عاوتاني لدينا ا دي. شحال هي ا دي؟ متجهه ا دي. شنو هما الاحداثيتين ديال المتجهه ا دي؟ دونك دائما هي اكس دي ناقص اكس ا. تري بيان. ديما انا ما عنديش ا دي، كنحسبها على اساس العلاقه ديالها، ياك احداثيتين متجهه هو الاوفسول ديال الطرف ناقص الاوفسول ديال الاصل، والارتوب ديال الطرف ناقص الارتوب ديال الاصل. انت ما سوقكش دابا في الدي واش كاينه ولا ما كايناش، غير ركز معايا. انت عندك العلاقه تطبق القواعد. ها ايكغيك دي ناقص ايكغيك ا، ها ايكغيك دي ناقص ايكغيك ا. تري بيان. غنمشي ندير التطبيق العددي. غتقول لي استاذ شنو تطبيق عددي ودي ما عارفينهاش؟ نقول لك حنا عارفين، ما عارفينش دي ولكن عارفين ها اكس دي. تري بيان. ها اكس دي. تري بيان. اكس دي ناقص اش؟ ناقص اكس ا، يعني ناقص 3 ناقص 3. هاد ناقص 3 قلت لك قبيله الناقص مع الناقص كتولي زائد، اذا تولي اكس دي زائد 3. ركز معايا، غادي نسد عليا هذا نحيدو عليا ايكغيك دي، هي ما كايناش، هي اللي كنقلب عليها ايكغيك دي ناقص ايكغيك ا. شحال هي ايكغيك ا؟ اللي هي 4. تري بيان. فوالا عليك. دونك دابا ركز معايا، شنو قالوا لي هما؟ حنا خدمنا ا دي. شنو قالوا لي هما؟ قالوا لي بان 1 على 2 ا بي كتساوي بي سي. فين هي 1 على 2 ا بي؟ هي هادي. هادو هما الاحداثيتين ديالها. شنو كتساوي؟ كتساوي المتجهه ا دي. ها المتجهه ا دي. شنو هما الاحداثيتين ديال المتجهه ا دي؟ هما هادو. تري بيان. حاول تركز معايا. انا عندي هاد الجوج، ركز معايا على هادي وركز معايا على هادي. صافي، ركز معايا على هادو بجوج. دونك انا عندي هاد 1 على 2 ا بي زائد بي سي شنو كتساوي؟ كتساوي ا دي. هادي كتساوي لي هادي. اذا الا كانت هذه كتساوي هذه، اذا الاحداثيتين ديالهم كيتساواو. اذا الاحداثيتين ديالهم بجوج كيتساواو. دونك شنو غادي يكون عندي؟ اذا الا كانوا الاحداثيتين فان الاوفصول كيساوي الاوفصول، والارتوب شنو كيساوي؟ كيساوي الارتوب. نعاود نشرح. الا كانوا عندي جوج المتجهات متساويين فان عندهم نفس الافاصيل، يعني الافاصيل ديالهم بجوج كيكونوا متساويين، والاراتب ديالهم بجوج كيكونوا متساويين، يعني عندهم نفس الاحداثيتين. دونك ركز معايا. دونك هادشي غنحاول نطبقو انا، ركز معايا ها فين. اذا نعتبر مثلا هادي 1 ونعتبر مثلا هادي 2. اذا من 1 و2 نستنتج ان شنو كنستنتجو؟ شنو غنستنتج انا هنا؟ غادي نستنتج واحد الحاجه اللي هي تري امبورطون. غادي نستنتج بان مثلا الا جيت ها فين وندير واحد المعقوفه، هذه غير من اجل التفسير مزيان باش نشرح المصحح، كل واحد كيدو حق كيفاش يدير يخدمها. وغادي نقول لك هاد 7 شنو كتساوي؟ كتساوي اكس دي زائد 3. كتساوي اكس دي زائد 3. تري بيان. وهاد 1 على 2 شنو خصها تساوي؟ خصها تساوي ايكغيك دي ناقص 4. كتساوي ايكغيك دي ناقص 4. تري بيان. فهمتي معايا؟ دونك فاش كيكون عندي جوج المتجهات متساويين
فإن عندهم نفس الإحداثيتين، فإن الأوفسولد هذه كيساوي الأوفسولد هذه، فإن الأورتوبد هذه كيساوي الأورتوبد هذه. دونك ركز معايا، زيد غادي نفتح عاوتاني المعقوفة، غنخدمها ماشي على شكل نظمة غير على شكل باش تفهم. دونك غيكون عندي 7 وهاد 3 غنحولها للكفه الاخرى غتولي لي ناقص 3 كتساوي اكس دي. دونك وهنا كذلك عاوتاني غتبقى لي 1 على 2 تساوي شنو كتساوي؟ هاد ناقص 4 غنحولها للكفه الاخرى غادي نخدمها على شكل معادله زائد 4 تساوي إكغيك دي. اذا فاش غادي نجمع غادي تعطيني اكس دي شحال غادي تساوي؟ اكس دي شحال غادي تساوي؟ 7 ناقص 3 اللي هي 4. وهنايا إكغيك دي شحال غادي تساوي؟ غتساوي 1 على 2 زائد 4. غادي نوحد المقام، غادي تزيني هنا 8 على 2 وهنا 1 على 2. شحال غادي تعطيني إكغيك دي؟ هنا ها إكس دي أنا خدمتها، إكغيك دي شحال غادي تخرج لي؟ غادي تخرج لي 9 على 2. إذا إكغيك دي هي 9 على 2 وإكس دي هي 4. اتفقنا الدراري؟ اتفقنا. دونك رد معايا البال، هنا راه غير كالكوليت. دونك شحال هي دي؟ شحال هي دي الدراري؟ دي هي شنو هي؟ هي اكس دي شحال هي 4 وكذلك إكغيك دي اللي هي 9 على 2. تري بيان. وهنا غادي نكون وصلت لنهاية هاد لا فيديو. نتمنى لكم ما كنتش طويل معاك وما كنتش ما طولتش عليك لا فيديو بزاف وتكون استفدتي من هذا الوقت هذا كامل. راه تقريبا دابا فتنا نص ساعه في لا فيديو، راه غادي 5 ولا 36 دقيقه. نتمنى انك تكون على خير وبخير ونتمنى انك تكون استفدتي وبالتوفيق الدراري الجميع ان شاء الله تعالى. وكان معك خوك يوسف فارس، ودائما تسناو لي فيديو. ما تنساش انك تكون تابونيتي في لاشين وفعلتي زر الجرس وبارطاجيتي لا فيديو. دابا نزل لهاد لا فيديو وبارطاجيه مع لي جروب الواتساب اللي عندك، بارطاجيه في فيسبوك، بارطاجيه مع جميع الناس اللي تعرفهم انهم يستافدوا من هاد لا فيديو. دونك خليت لك الراحه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.